أبزي سوشيال ميديا بزوح عينتات فيديو نرئن نسمعن إنا قال خابو نسخة أبكمزة عينت اندحردا أوافيركا ونان حدا ميلين كتكون إخا كتفتميخا كحالفلكا إيو زبلو فيديوتات قاليو تقلالا كتأمنو زاس أقمكا قاليو حق تمثيلو أبكندي عزقتن شجرن زأتوكا قاليو إخا حقي حدا خبعتهم أنا بوست كاب زبالكو نسخة ورحاوي 5000 كرونر ورحاوي اندحردا أوافيركا نعسرت عامت بوحد وناني حدا ميلين كتكون تخيل إخا نسخة إزخا حقي مسكرنتخا نزي مسل زخون سب عب كمز عينت انفورميشن ممريه بزعبا وفري كمز جبار يلو حيزلكا خمت خلو تقاداديمكا ايتؤمنو نسخا نزي تحلفو زلخا انفورميشن حابريتان وحسنة توسدو لديخا انت عينت مسكرنت علىكا زبل حتو كتحطو علىكا الامبر امين كايو تقاداديمكا ابتناتو نسو حيزلكا مسي زلو انفورميشن تقاداديمكا كتأمنون كتأتون يبلكان سلازي حانتي فيديو بوست كاب زبالكوا نسخا وناني 1 مليون كتكون مستدلي بخمي زبل كومنت صحاف زبل حتي لعلي شيحين قالن سبات صحيفكم لي دويلكم لي انبوكس سديدكم لي نخلكم حدا بحدا كملسلكم بزي مخالي سوري ابزا فيديو زي اغن لو ما عنتي حدا بحدا كمي يو زبل حتو كنملسينا كم توساخي قللتي كومنت زمسلا مخا بزح زت حساسباني سلسته نجر علوا نساتن كا وناني 1 مليون ناب سوشيال ميديا زي ايمصنيو نسخا كمزي اوافيركا 1 مليون تتبصح اي منجر كانان نسخا خي اوافاري ديخا ويدما وناني 1 مليون ديخا تبليا كابزياتن حنتي كومنت كملسي نسخا وناني 1 مليون ناب سوشيال ميديا زي ايمصنيو حجونا يمتصني تاغبر داخ متص نزي زي بسول كومنت خا كم ببيلخ متص ايمتصني بطرات كخمان ايسحقن تلويطيو هافتيمي تغيري سلازي سطيلي كالو سرح زغبر ازغن بتعمي يتحساسبكا بفلاي ابزناتنا حبرتسب كوما عينت لوطي اندحراريوم اندحر هافتيموم اندحر تغيروم نحوم كنوغريلوم ايمصونيوم بعلخا ابغزوم كحخيخيم كمان اي نغر خانيم كمز عينت كيري تلويته بخمز منقدي هافتي ميلوم نعخا اي نغر خانيم سلازي كمزي كنكون يبلنان بز قطعم بغن حدا خابزياتهم بزي مخاني ننبسي يمسكنا سلازي ازي زهبكا زلخو انفورميشن تتقيمكا كتلوط علىكا امبر نيجاتيف زخونه كومنت كتصحف صبق نجر ايكونن حدا اقداس نجر جن زخونه عينت سبات اب سوشيال ميديا متيوم كمز غيركا وافر اب كمز تبصيخا كتفتي ميخا يلوم حبريتا حيزوم الكان دحر متيوم نسخا تقمطيلكا سلامنتاي كمزي تبلون اللخوم انت عينت مسكرنت علىكم الكانزوم سبات زيوم كتحاتو من كتواطرو من علىكا بزغاطامي زحتو زي نعك تحتني يدلي كي حتت كانون بعليك ملسلكا مزخون نسخا كمز عينت وفر نحت غيركا كتلوط إخا او كتلوط إخا كم عبنت بز وسن تري وزلكم كلته 3 اكاونت ناي قلعو ناشتا اكاونتيو ناي دقي بورحاوي كاب 300 كساب 500 غيرو زتوافره لعلي 45700 بصح زلو تري وزلكم ناي حدا قلعه نفس وقفهم لعلي 10800 عبيت اريو خمزلو يرأينا الله إذا مالتك لعلي 400 إيو إذا بوحد نوح عمتات غيرو زجمرأي بوحد ورحيد شعاته كلتشحن 10 شومنتن زجمرأي أفتك قدام يتجمرو لغيزي 300 كرونر ناقو بركي إذا وافرو لهم نيري دحر غيزي خاق ناب 500 حفا بيلو لهم 500 بتعمي وحدي جين تتصاباصيبو تداماميرو ابكم زي عينت عبيت يزبصحلهم سلازي نسخا كاب اب بانكخا غيركا ورحاوي سيف تغبرلهم ندقخا ابكم زي عينت وفر غيركا ورحاوي حدا وسن زخونه مخا عقمخان تغيركالهم كساب دقي 18 عامت زبصحو ازم سبات زياتهم وننتي بزح سلدي كخونو ايوم كم كلاي مسكرنتكا ابستري وزلهم نوردنيت زبال عينت ناي وفري بلاتفورم لعلي 36 ميتاويت عبيت اريكم زلو حدا كلاي ابنت تري لكم كم سالساي ابنت كا حدا عبي زبله اكاونت كوينو اب ستوري براند بانك مالت كرون ناي وفري عينت بلاتفورم كوينو ابزي زتوافر خا امستري وزلكم لعلي 66 ميتاويت عبيت هيبني كم زلو زريئكم مسكر ايو منالبات
أبزخ كندي سلد اللوز بالحطة مزلوكا زيا يتنقرني زيا بوشتون كتنقر تخلي عند حردقا أجدي سكا مالتي سلازي نزي مسل إتي مسكرنت زلو وفري بخمين عبينينا كنوافر زبل حطو مزهلوكا أب نروي كونكا تحتت مستهلو نسخا بوشت بانكا غيركا كتوافر تخليخا توسخون بزي أبزا عد زلو حقاوي ناي وفري بلاتفورم غيركا كتوافر تخليخا كم أبنت ستوري براند بانك كرون زبل كتكم تخيل دي ام بي سبارت زبل كتكم تخيل كومون اوشتي سبار بانك انجركاون السخا كتوافر تخيلخا سلازي اتن كلن عينت بانكتات تتكمل لنزلخا كلن ناي وفري تقولتات اللون سلازي نسخا ملو حسنت كسمعكا تريلخا اوشت بانك غيركاون كتوافر تخيلخا ابكالا هاجرات زلناون نابنت ابشودن دحرت خوينا نوردنيت زبل ابليكيشن ويكا ناي وفري بلاتفورم غيرنا كنوافر نخيلينا دنمارك كومون نوردنيت كيرنا كنوافر نخلينا اب فنلاند زلنا كوم غيرنا اب نوردنيت كنوافر نخلينا بزي كازي اتي لوكال زخونه ناي انفستمنت بلاتفورم نوسكف هاجر كلن حد حقاوي زخونه سلازلون اينا اتي حقاوي لنا صب غيرنا كنفلطو كنكيل على نمبر بوشتي بانك هاو نسخه اب كمز عينت وفري كتوافر سلتخيل كبيد نجر ايكونن بزح عينت تمرت زرليو نجرون ايكونن بتعمي قليل اتي سيستم ينعخا بعلو زوافرلكا مجمرا غيزه كن اتنسخا كتوافرلو تدل زلخا بلاتفورم حد حقاون اي حقاون مخانو دا كتفلت كتقلالك امبر بدحريو بتعمي قليل ايو كمز عينت عبيت كهبنا مسندلي كندئينا كنوافر زلنا نسخا مجمرا غيزه عقمخا ايخا توافر بوحد كافت نسخا تؤتو ورحاو دمسكا 10 ميتاويت ناتو أو وفري مستوعلو نسخا حادة صبوق تبقسو علىكا مالوتيو سلازي أب كنتخا زلو أب بانكخا زلو كل سلخا أو وفرو أيبالكون إزون حقاوي عينت وفري كتكتل مستدلي بحنساب سلخا أب كمزا عينت وفري كتقطوو أيفكدل كان أي معدك كان مبر بوحد 10 ميتاويت نايت نسخا زلكا سلدن كومون بوحد 10 ميتاويت ورحاوي كابتو اتو غيركا مستوافر نسخا عبي لوطين عبي عبيتن كهبكا ايو وفري مس جمركو ابزحا صرغيزي سلدي كملسو يخلدو نابتناتي حساب اكاونت نسخا تطعيسه زبل حساب مزهلوكا اتسخا غزي خيا زلخا بركتات أو حتصير جيزة شيتكا ناب كونتخا ناب أكاونتخا كملس بوحد كاب سلسته كساب حموشت معلتي يوستل كامبر بوغيرو أوارح زدونكي أيكونن سلازي أفتاز شيتكا لا جيزة نسخا سلدخا أو وش سلستر بعد حموشت معلتي نابناتك حساب بانكي كملس يخد وفري مس جمركو دحر جيزة قرب عبيت مزهبني اتزخسب الليسي اتزعابي اللي كوتو يخلدو يس أبدس بلكان جيزين ساعتن كتوصو تخيل حانت نجرجن كابنت حانت جرب مستخل كايا ماين معدنن هبكا صحين برهانن وسيدا مسعبيت فريك تهبكا تجمرمو نسخا افت فريك تهبكا تجمرت الجيزي كاب كسادا وي كاب اقرا قرص تبيل كايا عبيت توساق تهبكا دو اي تهبكان سلازي كاب سورة تمحقا سلازلخا كتهبكا اي تخلنيا سلازي خا اتنعخا عبيت هبكا زولو تقمتيلو توساقي او خينو عبيت كهبكا دا مشكا تغرفو لكامبر زز خسبكايو ندحر دا اوتي خايو نسخا بزح عينت عبيت كهبكا اي كإلني ابكمي عينت تكالاتينا خي كنوافر تبلحوت خا نسخا عالم لخاوي زخونت تكالات مستوافر عابي بلجا ايو كم ابنت بعينخا تريوم زلخا نجرات قوم نجر زلوهم ابز عالم عابي ابركوتو زغبرو زلو نجرات مريص كانسخا كتوافر تخيل كم توساخي نزا عالمنا زدليوا نجرات كتوافر كلخا بو منصرون أملو علم زلو وفرون كتجبر كتكئل علىكا كم أبنت نزع علمنا زدلي وان دحرت خوينم تكنولوجي نبل تكنولوجي معرخندي أستواص أو نزع علمنا يجبرالو معرخندي نبحنتن إشتي كشد كيروا خمزلو إزي كلاتنا نفلتو حقي سلازي تكنولوجي زي بالله نجر كم زي لا كرد عنا كخلالو سلازي إتي بزح زبلة نعبنت شح كرونر توافر تليخا أو ورحي إتي إسرا 300 زخونة
ኣብ ቴክኖሎጂ ምስተዋፍሮ እዚ ንዓኻ ሓደ ጽቡቕ ዝኾነ ውጽኢት ክህበካ ይኽእል ከም ተወሳኺ ኣብ ኢንዳስትሪ ዘሎ ሰልድና ከነዋፍር ኣለና ኣብ ህንጻ ኣብ ጥዕና ምኽንያቱ ጥዕና እንተዘይብልና ንሕና ቀጻልነት እውን ስለ ዘይብልና ኣብ ሕክምናታት ከነዋፍር ክንክል ኣለና ከምኡውን ኣገዳሲ ኣብ ፋይናንስ ከነዋፍር ክንክእል ኣለና ምኽንያቱ እዚ ብሙሉእ ሰልዲ ካብን ናብን ክመሓላለፍ እንድሕር ደኣ ኮይኑ ኣፍተን ንሕና ንኣምነለን ዘለና ዓይነት ባንክታት ከምኡ ጌርና ከነዋፍር ክንክእል ኣለና ማለት ሰልድና ንባንክ ንህቦ ዘይኮናስ ንስኻ ነዚ ወፍሪ እዚ ብመልክዕ ኣክሽን ፎንድ ብርክታት ናይዞም ንሪኦምን ንሰምዖምን ዘለና ዓበይቲ ትካላት ናይ ዓለምና ከምኡውን ንስኻ ኣብ ከባቢኻ ዘሎ ስጋት እንድሕር ሃሊካ ናይተን ትቕመጠለን ዘለኻ ሃገራት ናተን ናይ ገዛ ርእሰን ዓበይቲ ፎንድ ኣለዎን እዩ እዚ ማለት እቲ ብዓይንኻ ትሪኦ ዘለኻ ዓበይቲ ትካላት ብመልክዕ ፎንድ ገይሮም ኣብቲ ሲስተም ኣዳልዮምልካ ስለ ዘለዉ ንስኻ እውን ጀማር እንድሕር ትኾንካ ናይታ ዘለኻየ ሃገር ዘሎ ፎንድ ጌርካውን ክጅምር ትኽእል ኢኻ ከም ተመራፂ ግን ንስኻ ዓለም ለኻዊ ዝኾነ ትካላት ዝሓቆፈ ኣብዞም ኩሎም ዓይነት ትካላት ዝተመቓቐለ ፎንድ ምዝህልወካ ንስኻ ዓብዪ ዝኾነ ለውጢ ከሪኤካ ይኽእል ሓደ ካብ ኣብነት ከዓ ኢንዴክስ ግሎባል ፎንድ እዚ ማለት ከዓ ናይ ኩለን ሃገራት ኣብዛ ዓለምና ዝርከባ ነናተን ሚእታዊት ገይሩ ዝቆመ ሓደ ፎንድ ስለ ዝኾነ ኣብዚ ንስኻ ብውሕድ ዋላ 500 ክሮነር እንዳገበርካ ወርሓዊ ምስተዋፍር እዚ ንዓኻ ዓመታዊ ልዕሊ 10 ሚእታዊት ዕብየት ክህበካ ዝኽእል ዓይነት ፎንድ እዩ እዚ ማለት ባዕለይ ፈቲነን ዘዋፍረሉን ዘለኹ ዓይነት ወፍሪ ስለ ዝኾነ ጥርጣሬ ክህልወካ የብሉን ምስ ዋፈርኩኸ ገንዘበይ ክኸስር ይኽእል ዶ እዚኣ ተቐንዲ ኣገዳሲትን ንኹሉ ሰብን ተገድሶን ከምኡውን ንኹሉ ሰብ ተፍርሖን መጀመርያ ግዜ ወፍሪልና ክንጅምር ከለና ንኽንደይ ግዜ ኢኻ ተዋፍር ዘለኻ ሎማዓንቲ ኣውፊርካ ድሕሪ 5 መዓልቲ ወይ ከዓ ድሕሪ 5 ሰሙን ከውፅኦ ክሸጦ ዝብል ሓሳብ እንድሕር ሃሊካ ምናልባት ኣብቲ ንስኻ ከተውፃሉ ደሊኻሉ ዘለኻ ግዜ ገለ ሚእታዊት ክጎድል ይኽእል እዩ ከም ታሪኹ እንድሕር ንሪኦ እንድሕር ሃሊና ግን ንስኻ ዓቕሊ ጌርካ ንነዊሕ ምስተዋፍር 5 ዓመት 3 ዓመት 4 ዓመት ከምኡውን 10 ዓመት ንስኻ ገንዘብካ ኮንኩሽ ትኸደሉን ገንዘብካ ትኸስረሉን ኣጋጣሚታት የለን ምክንያቱ ካብ ናተይ ተመክሮ ከምኡ ገይሩ ዘጋጠመኒ ክሳብ ዘይሃለወ የለን ይኽብለካ ግን ምስ ግዜ ሓደ ፍሉይ ዝኾነ ግዜታት ክመጽእ ከሎ ከም ኣብነት እዚ ኮሮና ዝነበረሉ ግዜ ከምኡውን እዚ ኩናት ናይ ሩስያን ዩክሬንን ዝነበረ እዚ ሕጂ ኣብ ዝቅርብ ግዜ ዝነበረ ትራምፕ ናብ መርሒነት ኣብ ዝመጸሉ ግዜ ቀረጽ ንኹለን ሃገራት ዘብዝሓሉ ከምዚ ዓይነት ኣጋጣሚታት ክመጽእ ከሎ ግን ገለ ሚእታዊት ናይቲ ኣክሽን ፎንድ ብሙልኡ ይጎድሉ እዩ ንስኻ ግን ኣብዚ ግዜ እዚ ጎዲሉ ኢልካ ክትሸጦ ወይ ከዓ ገንዘብካ ክትስሕብ እኳ ዘይኮነ ዘለካ ተወሳኺ ኣብቲ ዝጎደለሉ ግዜ ሴፍ ገርካዮ ዘለኻ ሰልዲ ቁርብ እንድሕር ደኣ ሰው እንድሕር ኣቢልካሉ ተወሳኺ ነቲ ጎዲልዎ ዘሎ ሒዝልካ ንላዕሊ ክድይብ ይኽእል እዚ ከዓ ከም ኣብነት እዛ ትርእይዋ ዘለኹም ፎን እንድሕር ተኾይና ልክዕ ኣብኡ ዝጀመረታ ኣብዚ ውሽጢ ሓፂር ግዜኣ 36 ሚእታዊት ሂባ ትርእይዋ ዘለኹም ስለዚ ገንዘበይ ኩሉ ክጠፍእ ይኽእል ዶ ዝብል ሕቶ እንድሕር ሃሊካ ነዊሕ ዕላማ ዝሃለዎ ወፍሪ እንድሕር ሃሊካ ገንዘብካ ብምንም ተኣምር ክትከስር ኣይትኽእልን ኢኻ ምናልባት ዓለም ሙጾት እንድሕር ተመጽኢ ግን ከም ዝንብሎ ዘለና ናይ መወዳእታ ዓለም ዘሸቕሩ ነገራት እንድሕር ተመጽኢ ግን ገንዘብካ ክትከስር ትኽእል ኢኻ በንጻሩ እውን ንስኻ እውን ህይወትካ ክትስእን ትኽእል ኢኻ ብሓፈሻ ግን ሪስክ ዘለዎ ነገራት ክንፈርሕ የብልናን بحلفي እንድሕር ደኣ ብሊብያ ጌርካ ባሕር ሰንጢካ ዝመጻኻ ህይወትካ እውን ረኪስካ ኢኻ መጺኻ ነዚ ዓብይ ሪስክ ወሲድካ እኳ ደኣ ስኻ ብባሕሪ ኣብ ጎማ ጌርካ ጃልባ ዝመጻኻ ነዚ ነገራት እዚ ከም ሪስክ ጌርካ ትፈርሖ እንድሕር ሃሊኻ እንድዒ እዚ መዋዳድርቲ የብሉን ሓፈሻዊ ነገር ግን ዓብይ ሪስክ ዝውሰዶ ነገር ኣይኮነን ንስኻ ነዊሕ ዕላማ ዝዓለመ ወፍሪ እንድሕር ሃሊካ ንስኻ ብምንም ተኣምር ሰልድኻ ኣይትኸስርን ኢኻ ምናልባት ውጽኢቱ ዳይ ውሑድ ክኸውን ዝኽእል ምናልባት ሕማቕ ግዜ ምዘጓንፍ ሰልድኻ ግን ብምንም ተኣምር ኣይትኸስርን ኢኻ ሪስክ ንእሽተይ ሪስክ ምውሳድ ክንፈርሕ የብልናን ገለሚታዊት ክጎድል ይኽእል እዩ ጽንሕ ኢልካ ኸ ገለሚታዊት ተመሊሱ ንዓኻ ዕብየት ይሂበካ
بملكة أكشف فوند عالم لخاوي زخونة منجد مالت وفري أب فوند مسجمركو كل جزيرة ككاتاتولو زلني زبل حتو ندعر هاليكا نسخة كم أبنت حد جزا كتسرح كلخا اتوناتو مسرت أبطعي حمدن كم اون طعين حد دلدل زخونة مسرت ندعر دا جمير كايو نحد جزاخا أبلو عليو زخونة عينت مندق ندعر دا أغميت كالو قديتا ايو نخلو كتصاورو سلازي اتنسخا تدالو زلخا فونت مالت اتنسخا وفري كتجمرولو دليخا زلخا عينت أكشف فونت كل نجاراتو زمالئ عالم نخاوي مزخون ناي كلن عالمنا زحاقوفت تكالات مزخون اتكفليتو بطعمي تحوت مزخون وصيتاوي تاريخوناتو كاب حدا عمت كساب 10 عمت بطعمي صبق مزخون زمالت لال 10 تميتاويت وصيت عمتاوي زهابه مزخون ازو نعخا حدا دلدل زخونه وفري سلازخونه نسخا قديتها ايكونن ورحاوي ويكا معلتاوي نز وفرزي كتكاتاتولن كتريون نعبنت ولاون 10 عمتون كير اخايو س كتبل تخليخا صبق نجرجن ورحاوي سلدي اوتومات ناو زقرص اندحر دا اغير كالو نعخا حدا سطم زخونه عبيت زلوو وصيت كريكا يخل قرص منغستخه يخفلو ديو مالت غبرخه يخفلو ديو با 8 ساعات و 16 ساعات دم رهيسكا زمصخاي سلد خمان قرص إلهم يحدقوها اللو عشان كايدو جنزبكا زوافركايو سلازي قديتا خانسخا قرص كتكوفلولو اتنسخا عبيت زرعيكا سلدي حدا نجر بلچو كردانا جن كم أبنت سلخا نبانكي اندحر هيبكايوم ولد عمتاوي كخفلخا اندحر تتسامعخا عمتاوي كافتن السخا زتخايو ولد سلدي قديتا ايخان السخا قرص منغستي كتكوفلولو ازغن اتيناي موداتا ساعتن جيزين زبلكايو لومس ياخلني هافتيمه زخصبكو سلدي كله كوصو علني زبل جيزي زوسنكايو ساعتن ايخان السخا قرص منغستي تخفل مبر عمتاوي كافتن السخا زخصبكايو ايكون كان قرص منغستي تخفل ابزي عينت فونت مخا جلوبال اندكس غيركا وفرخا مستجمر أنسي بزعبازي عقمي يبلين ديليت علني بخمي عينت ينز نجرات زي كجمرو زخيل زبل حساب مزلوكا قدام النت نجر ابتقاخا زلو كوما عينت زوافر حوخا بلوت زخونه حسابات زلو كوما عينت لوط زرعي اندهر هاليكا ناو خيركا حشوخ بولو كحجزكا كم زلو حبرو مبر نصا خوينا عينت تحغاغزن كم توسخون السخا نابانك خيركا جمار مستخون كم ز عينت حساب علني وفريك جمر دلي ندق ايون كوافرولهم دلي زبل حساب اندهر اكافيل كيوم نساتمون كحجزخا يخول يوم كم سالساي نطبخا انا عقمي بلين نسخاخي كتحجزن تخلدو بتي انا زملكو بتيغرنيا غيركاسي صبو غيركا كترداني تخلدو كتحجزني تخلدو كجمر دلي لخو زبل حساب مزلوكا يس ملء زغون حاجز كابايون كتركب تخليخا بوحد حدا زخون عينة تمرتي كورس كنبلو نخيل نشتي كورس حدا بحدا براكتيكالاوي زخون نجر حاجز كاباي كتركب تخيل ابي كتجمر تخيل بغمي كتجمر تخيل عينة تكالات خاخنسخا كتمرصوم زلكا ورحاوي كندي كتوافر كتقيل علىكا زبل حسابا زحازي بملؤو ن3 ساعات زاكل تمرتي كابايون كتوسد تخيل إذا طرح 3 ساعات تمرت وسير كون أخالي بزي مخانو نسخاجن بزعبا وفري زخون عينت حتو مزهلو كاجن كل جيزين مساي علخا أبدز بلكا ساعات جيزين نعي كتحتني تخيل سلازي إذا فيديو زيا كنت كملا بفلاي نتم قول عزلنا دكنا أبكم عينت كنوافر لهم علنا نحناون دونجينا عينبال حجون كنجمرو نخيلنا بوحد بتا عقمنا زخونه حاجز ايرلينني بعلي حركوت كوتيله كجمر از بالحساب مزلوكا عبي زخونه سلدي غيركان سخا كتجمرو يبلكان بوحد غيركا كتجمرو كتكيل علكا امنوتو مسفلتكايو وصيتاوي مسكونه سلدخا كم ديليتكا تؤتون توصون مسكونه نزنغرات زي اتزلكا سلدخا كتوافر يلاو بكا امبر نيشتي تمرتو وسيدكا نيشتي حسابات حسكان السخا عبي زخونه وسانه كتجبر يبلكان صبو غيركا كتفولطون كتردون كتكيل علكا سلازي بنيشتي نجر غيركان السخا كتجمر كتكيل علكا امبر كم حبرتسب نحنا
قلطيفنا سلدنا أوافرنا قلطيفنا هافتامات كنكون إنا ندلي سلازي أقواراج هافتي أي ندلي أقواراج هافتي زبهال نجر يلن نسخاون لما عمتي أوافركا دحر عمت بزوح سلدي كخسب زبل حساب دحر هاليكا إزي نعخا زخون وفري أيكونن كسيلو زعبي بفلاي أبزي جلوبال إندكس فوند عينت مرجان دحر هاليكا اتزو حدا كساب 10 مئتاويتن اللعلو إندابلا كساب 20-30 أب عامد كبكا يقليو كم وقتو تزي كوينو نسخة أب حتصير جيزي هفتا مليونير كخوني زبل حساب ندحر هاليكاغن داقيمة ازين عخا زخون نقر ايكونن كسيلو مسكيزي عبيت كبكا زقليو بوحد ندحر دا 5 عامت أو فيركاغن لعلي 5-7 مئتاويت كهبكا يقليو ازدري وزر لكم أبنت حادي كاويتات سلازخونة مسكرنتي بزغيري كنقركم يفتو سلازي إذا حسابن مخرن لوبان كتقومولن كتكافلوون يدلي إذا فيديو زيا تقاميتن حناتيتن كوينا مسترخبوا نابوزحات كتبتصح شير لايك كومنت بعابيخا أبزي يوتيوب ناتي channel سابسكرايب مقبر كمزا عين الزخونة كم نقر حزل بروغرام كمسأكم يخيل كم توساخي ناتي حابريتا مستدوليو تيلوفون نمبري أب كومنت قدي فلكم اللخو كومون بمسنجر إنبوكس كتصحفلي تخليكم كم توساخي أب تيك توكون كتصحفلي تخليكم كونتاكت كقبركم يخيل سسنايو ودحنكم تشاو